لذلك لازم الجيش الوطني الشعبي والدرك والحماية المدنية والجمارك والحرس، كل إنسان يحمل السلاح يجيب هذا النية. جيب النية كي تكون رايح تنخرط دقاجي ولا رايح للثكنة العسكرية، دير هذه النية في قلبك، قل له يا رب، هكذا قل في قلبك: يا رب أني داير نية وأني لبست مجاهد باش نحمي بلاد المسلمين الجزائر، ونحمي أموال المسلمين، ونحمي أطفال ونساء ورجال المسلمين. هما في شغالهم وأنا راني نحمي فيهم، أني نعس أو في المهاري أو في القارطة أو في الثكنة أو في الطريق، في الجبال، في السهول، في الوديان. دير هذا النية. إذا ما درت هذا النية راك خدام شهر، راك خدام شهر. مسألة دنيوية، أنا نحكي لك كيف تكون عند الله مجاهد. جيب هذه النية، قل له يا ربي نحمي بلاد المسلمين. إذا تحارب المهربين تاع الأسلحة قال باش نحمي بلاد المسلمين، جيب هذه النية إن شاء الله.